هات. انت جايب انت هتلقى الصفر لما قص ضوافر. ها انا عملت. مش هتعرف. لا. مش هتعرف. لا. طب تعال. عملنا انا. اعمل عملنا يلا. انا. اعمل يلا. انا عارف. مم. انا مم. تتا. تت عارف. تتا يلا. تتا تتا. ما عرفتش تعمل. ما بتعرفش. ها افتح افتح. يلا. يا دي الصواب. ايه ها ايه افتح يا عم. ها. اهو يلا تك. تك جامد. كمان. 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 من اه تك. تك. ها عارف. ايه عارف بالله مش هعرف. ليه. تنوم. ها افتح ها تاني. هنا اهو. ايوه افتح يلا. شاد ها بلاد. افتح. ايه يلا. مش هتكلمني ليه؟ تدا ليه؟ طب تعالى ليه هنا. عايز ايه؟ مش راضي اديك دي؟ طب تعالى. انا دافي. تعالى وانا خليك تعمل. يلا مش لاي. هات يا عم. انا مش لاي. ها نمسك يلا. اصبر. اصبر ماشي. اعمل يا عم يلا. الدد. استنى. الله. لا. يلا طيب. اهو. اعمل. انا اهو. ها والله بتمشيش. ما هو انتش تكلمني. اه اه ما هو انتش تكلمني. طب خد اقول. خد اقول لك. مني تعال اهو. انت مش زعلان مني؟ ما انت مش زعلان مني؟ ها؟ امال اللي جايبك تقعد جنبي؟ ها؟ خلي عندك دم وما تقعدش جنبي. انت مش جاي لي ما انتش هكلمك؟ انت مش جاي لي ما انتش هكلمك؟ انت مش جاي لي ما انتش هكلمك؟ يلا ما انتش تكلمني. ما انتش تكلمني. اسند رجليا؟ ليه؟ عشان تحط هنا؟ وبعد كده اعمل لك ايه؟ اقص لك؟ سيب التلفون. اسيبه؟ ماشي. سيب التلفون. ماشي. اديله يا عم فلوس. انت سايبها انا حايش فلوس ولا ايه؟ اديله فلوس. انت هتجيب ايه يا محمد؟ انت بتعمل كل يوم عشان تجيب استوتال؟ انت ما عادش ورانا الا استوتال؟ ايه وزفت ايه يا عيال؟ اديله يا عم فلوس. شوف عملها كده؟ والله؟ اديته ايه؟ قد ايه؟ اديته دي؟ هتديها لمين؟ هتديها لمين؟ اه ماشي. اه هتفضحه عشان تديله 5 جنيه؟ اجي في مكانك اهو. هتديله عشان 5 جنيه؟ اديله اخوك ال 5 جنيه. اديله اخوك ال 5 جنيه. اهو. ده هتديها لمين؟ تديها لاياد؟ اديها له يا اسطى. ها؟ اديها له يلا. شاطر يا محمد. اخوك يا محمد. شاطر. هتجيب ايه؟ انت هتاخد هدومك وتروح فين؟ عايز تروح فين؟ تاخد هدومك وتمشي وتسيبني؟ اني لا انت حبيبي
والله انت والله انت حبيب. لا صلى اه صلى على النبي، صلى على النبي. جو. أمي. عشان انا مش راضي اديك فلوس انت امك. ليه؟ ما انا اديتك فلوس. حياتي. انا مش مديك فلوس يا مش انا اديك لا فلوس. ما عملت. انا اديتك فلوس وقلت هروح اوديها، هروح هجيب السكوتر. طيب انت مش انت عينها عشان كده؟ انت مش انت عينها عشان كده؟ لا انت عينها عشان كده. امال يعني انت هتاخد هدومك وتمشي؟ بالسلامة. خد 10 معاه. يلا بالسلامة. يلا يا حبيبي. يلا يابا. هدومك انت هتاخد هدوم انا ليه؟ الرفاعي واتصال. هتاخد هدوم الرفاع؟ لا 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 يا ما تاخدش هدومي. ما انت تضرب من امي. انا لا ما ضربتها. هتجيب لي نصبي. سيب يا ابني هدوم. دي هدوم انا. خد هدومك انت وامشي. لا خد هدومك وامشي. ها خد هدومك انت وامشي. سيب هدوم. لا ما حصلش يا كداب. والله انت كداب. والله انت كداب. ماشي طب يلا خد هدومك يلا انت وامشي يابا من هنا وما انتش تيجي عندنا. دي هدوم اني. الله خد يا ولا.